هيدي بيئتنا وهون مهدنا وتراثنا، فما حدا يتخطى هون. بذكرى 13 نيسان بدي أقول للبنانية، الحرب مأساة، شهداء ودموع. حرب على البيئة كمان، كسارات، حرايق، قطع أشجار، هدر مياه، تصحر، بيئة عم بتموت، حياة عم بتموت، الأرض عم بتموت، كمان في حرمان وهجرة والعطر على الفقير. هيدي بعلبك مدينة الشمس اللي عرفت بتراثها وعراقتها، كانت رمز الحضارات واليوم صارت رمز الإهمال والحرمان. هاي مدرسة من مدارس بعلبك المهملة والمتروكة، بالوقت المفروض تكون رمز الثقافة ومخرجة الأجيال. هيدي بعلبك أو هيدي بعلبك. من هالأرض أنا جيت، من يحمر الشقيف، لبنان كله أرضي. ولو حتى قانون أحوال شخصية عادل ما فيه، لازم كل مرة بهالبلد تنتفض لحقوقها. أسماء المرشحين هن مجيد أبي صعب، رامي علاق، علي حسين المقداد.